ثاني بنادم الصبر هذاك يدبر. الو فاهمك، جيب زلابية وجيب قلب اللوز، جيب هذيك اللي في وسطها اللوز. لا ولدي والله ماني نذكر، لا ماشي تسكر، جيب وجيب شوية تاع الكفتة معاك، وإلا صبت الطيحان، طيحان ما يشعش. ايه وشنو الفاكهة راك تعرف نتايا شوية كي ما تكترش، 4 كيلو ولا 5 كيلو مخلطة كيوي ولنجاس وعنب لا كاين دلع ما تجيبش. limonade خاك يجيب هذاك، المهم هو يتكلف بها. قسموا المهام، تفاهموا، كل واحد يجيب حاجة، ماشي كما البارح 4 كيلو جلابية البلوز ما كانش 4 كيلو تاع بنان بوعويدة ما كانش والتفاح. لا، كل واحد يجيب حاجة، تفاهموا بيناتكم. راه كاين تليفون وعيط، شكون يجيب اليوم التفاح؟ انا نجيبه، تجيب الخوخ. تعلموا، سمعت؟ الماكلة لا ودي، لا لا لا، الماكلة اللي راه حاضر ينحط يتكل. ما عجباتكش؟ الله يسهل على ودي. راك باغي كوزينتك بوحدك؟ معليش ماشي عيب، ادى علاش آية دير كوزينتك بوحدك وعاود يتبعك الاخر وعاود الثالث وعاود الرابع، آية وتولي دبروا راسكم. انا اللي درتوه ديروه، انا راني اوشون سي هي صحة. روح بالنية بالنية بالنية، انا عارف انا عارف صحة صحة بسلامة، حفظك يا ولدي. علاش بنادم في هذا سيدنا رمضان les nerfs ماشي ملاح، les nerfs ماشي ملاح هذا نيشان وياك، les nerfs كاع ماشي ملاح. بنادم غير الهاوية والصبر حتى في الطريق. حرق لك priorité معليش، المغرب راه قريبة تأذن، ما نجريوش ما نديروش 120 à l'heure حتى نفطرو بعيد الشر في l'urgence. لا les nerfs ماشي ملاح، ما خوش نتنرفاو، انا كي راه كيتنرفاو. صحة فطوركم وصحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير. بسلامة رضا. الله يعطيك الصحة الحاجة زازا، بارك الله فيك.